عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما مع سباق السمارة، سباق المتعة والتشويق والرياح الجنوبية العكسية الشرقية. وكما كتشوفوا الإخوان وكتشاهدوا على القناة الحجاجي، الإعلانات كانوا جوج تبارك الله. عاد مصطفى النهار الثالث ياك أخويا؟ نهار ال déclaration، نهار الثاني، نهار الثلاث تطلق الحمام اثنين ثلاثة، تطلق الحمام اثنين. لا، أربعة. لا، أربعة دخلوا البياسات. هذه تكون هادو هما البياسات تبارك الله. الإعلانات ديالها اش غتكون هذه من classement؟ quatrième. quatrième تبارك الله. وهاد البياسة هذه تاسع. تاسع تبارك الله. الكلمة للاخ مصطفى، وجي عاين لينا خويا الباكا وجي شوف لينا ال cachet. بالنسبة لل cachet ها هو الاخوان. الكلمة لك مصطفى، قول شنو بغيتي والفيديو. البياسه الثانية ها هو. اللهم بارك اخويا مصطفى. بالنسبة هادو ما كيجيوش لبعضياتهم. ها انت الرقم ديال هادي 70 814 8 على 21 817. ها الباكا ديالها الكتبان. هاد الدفليه هادي هي اللي عندنا الاولى، راه هي 70 814 تبارك الله 2021. والبياسه الاولى راه هي هذيك 09 041. اللهم بارك. وريهم الباك اخويا. البياسه الاولى ها الرقم الباك ديالها. 09 041. 2019، راه مدوزه كورونا هاد البياسه. اللهم بارك. كما كتشوفوا الاخوان الحمامة تبارك الله راه ظهرت طراسه مع الطريق جاية كتضرب بالكتاب. كتشاهدوا اخويا راه حميمات اللهم بارك. وحنا غنشوفوا الماكينة دابا l'appareil حتى هي شنو جالس، ونولعوكم في هذا الجناح اللي كيضرب في المسافة الرمال الذهبية. اللهم بارك. ومن هذا المنبر كنحيد الحمام كامل اللي دخل على صعيد جهة الشاويه، وكاع المشاركين اللي شاركوا، اللي باقي ما جاتوش شي بياسه الله يسخر ليه. اذا اخويا مصطفى واحد النبذه على هاد السلالة، فاش كضرب، شنو لالينات، شنو فايته ضاربه تبارك الله هاد النتيوه. بالنسبة خويا بوحيا هذه راه ضاربه عام الاول في البرج. ضاربه في البرج عندها prix. عندها prix. اللهم بالنسبة بارك. الام ديالها راه ضاربه quatrième في 2014 في ديك الطاح اللي كان داز كحلة. شوفوا الاخوان. كان داز كارثيه. الصدر اللهم بارك واكل رزقو. كما كتشوفوا الاخوان راه طاقة ما دازت السهلة، راه العصاره ديال اجود السلالات شاركنا بها باش غيخرج لينا بياسات قلال بحال ما نخدموا بهم. هذيك ابو حير بوها ضارب وختها ضاربه. تبارك الله تبارك الله. هاد بالنسبة لهاد البياسه الاولى هذه راه ما quatrième في 2014 في ديك الطاح اللي كنضرب فيها الاخ عبد الغني. اييه اللهم بارك. ديالك كنضرب فيها الراس ما كان ديكلارات quatrième. وبالنسبة للاخ ديالها راه ضارب حتى هو في اخ في النير deuxième هنا وفي الاتحاد الاخ ديالها. تبارك الله. وبالنسبة لهاد البياسه هاد الثانية اللي عندنا بها الثانية راه ضارب حتى هو في 2019 deuxième ولا الجرار و sixième اخ في النير. تبارك الله. ديالها راه ضاربه حتى هي في 2001 في 2022 ضاربه حتى هي sixième العيون، ديك العيون القاصحه. كما كتشوفوا كما كتسمعوا الاخوان وكتشاهدوا هاد الحمام هذا لا اللي عاينتو على الدراري كاملين من كثرة الكونترولات، راه تبارك الله كله كتكون العائلة ديالو ضاربه في الاجواء قاصحة. راه ماشي شي بياسه معمره عندها تجربه ولا عائلتها ما عندهاش تجربه في الصحراء. الحمام اللي دخل كله عنده تجربه تبارك الله، ووالديه باصمين في هاد الاجواء ديال الصحراء. ودوز لينا خويا ال constateur، شوفها لينا خويا. مع ال constateur الاخوان البياسه الاولى راهي 38 هذيك ديال قلميم ولا لا ماشي هذيك، رجع رايه 70 الثانية. هذيك الثانية كانت مع الوحدة و46 دقيقة. الحمامة الاولى راهي مع دوز راهي لتحت، هي التحتانيه هي 09 041 نسوه، كانت مع 10:04. اللهم بارك اخويا. كما كتعرفوا هاد الاجواء هادو راه شحال ما بقينا عشنا بحال هاد المطالقه هادو، هاد المطالقه هادو اللي كيعصروا الزيت كيخرجوه ديال السلالات. شي نبدا على شي معلومة على هاد السلالة ناكدوا لهم منين الناس اخويا مصطفى. بالنسبة تبارك الله راه ما شاء الله راه انت راه غني على التعريف، بلا ما نحتاجو نشكروك او نقولوا ليه راه ودي راه بطل وراه الحمام هو البطل. بالنسبة لاخ بوحيا هادي اخويا باها بلاك جيو الدفليه، الدفليه تبارك الله. البلاك جيو امها فيها 98 وفيها الاردن سبيريت. تبارك الله. بالنسبة لهاد النسوة هادي امها راه كيبرز. أمها كيبرز. الاخ حسن قدامي. وهذه القدامي هذه. القدامي، تحية للقدامي وتحية ل وبالنسبة ADC. وبالنسبة للاب ديالها في حمام ديال شي حمام ديال الميسامي وفي حمامه ديالنا هنايا. تبارك الله. حمامه تبارك فيها الله. الحمام القديم ديالنا هنا ديال 16. كما كتعرفوا الاخ مصطفى راه من اطيب الخلق، والله يسهل عليه، وراه ديما كيقولها كلمة زوينة وديما مولع معانا، وما تسمعش منه شي كلمة ديال لا معاكم بدلتوا المطلق ولا هادي ولا المطلق قاصح. داكشي كيطلق كيتسنى كتجي كيشارك الفرحة مع الاخوان، وهذه هي السلالة وهذه هي الولاعه. انا باغينا نسولها الأخ داكشي اللي كاين الاخوان. انا نولعوكم ثاني في الجناح. انا الاخوان شنو المسافة تبارك الله. غنشموا فيه ريحه الصحراء المغربية. ريحة الله يسخر الرمال الاخوان الذهبية. كاملين. الرمال الذهبية هنيئا لكم اخويا مصطفى بهذه البياسه. الله يحفظك اخويا بوحيا. يستاهلوا الاخوان تاع الاخوان كاملين يستاهلوا. رحنا شاركناكم الفرحة وجهدنا هو هذا. والى هنا تنتهي الحلقة مع الابطال اخوان الشيخاوي ومع ابطال اخرين ان شاء الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيد الخلق.